بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الشرح الجديد. سأقوم إن شاء الله بشرح إيماءات ذات خطوتين، أو الإيماءات المكونة من جزئين في القارئ الصيني. هذه الإيماءات تشتغل في النسخة المدفوعة فقط. كما نعلم هناك إيماءات أحادية، وهي السحب من الأعلى إلى الأسفل، ومن الأسفل إلى الأعلى، ومن اليسار إلى اليمين، ومن اليمين إلى اليسار. وهناك إيماءات ارتدادية، وهي السحب من الأعلى إلى الأسفل ثم الأعلى، أو السحب من الأسفل إلى الأعلى ثم الأسفل، أو السحب إلى اليمين ثم إلى اليسار، أو السحب إلى اليسار ثم إلى اليمين. وهناك إيماءات ذات الزوايا، وهي السحب من الأعلى إلى الأسفل ثم اليمين، السحب من الأعلى إلى الأسفل ثم اليسار، السحب إلى الأعلى ثم اليمين، السحب إلى الأعلى ثم إلى اليسار، إلى غير ذلك من الإيماءات. دون الإطالة عليكم، سنذهب إلى إعدادات البرنامج. Menu. Paramètres d'application. J'y suis au par Technogat. Paramètres des notifications. Paramètres des actions. إعدادات الإجراءات. Paramètres des actions. Paramètres des gestes du bord. Paramètres des touches du raccourci. Paramètres du clic. Paramètres des gestes en 2 étapes. سأدخل إلى هنا إعدادات إيماءات ذات خطوتين. Paramètres des gestes en 2 étapes. Utiliser les paramètres de balai. Utiliser les gestes en 2 étapes. Case à cocher. Cocher. هذا الإعداد يكون غير محدد افتراضيا، أنا حددته سابقا. يعني لكي تشتغل هذه الإيماءات يجب تحديد هذا الإعداد الأول. Paramètres de balayage vers le haut. السحب إلى الأعلى، السحب إلى الأسفل، السحب إلى اليسار، إلى اليمين، يعني إلى آخره. وأي إعداد من هذه الإعدادات عندما ندخل عليها يجب أن نحدد أولا. في أول القائمة نجد هناك افتراضيا ذلك الإعداد غير محدد، فيجب تحديده. وبعد ذلك نجد الإيماءات: السحب إلى الأعلى، إلى اليسار، إلى اليمين، إلى الأعلى، إلى الأسفل. Paramètres de balayage vers le bas. Paramètres de balayage vers la gauche. Paramètres de balayage vers le haut. سأدخل إلى هذا الإعداد Paramètres de balayage vers le haut. لكي تتضح لكم الرؤية. Paramètres de balayage vers le haut. Utiliser le balayage vers le haut. Case à cocher. Cocher. هذا حددته سابقا. Balayage vers la gauche. Activer le rideau. السحب إلى اليسار تعتيم الشاشة. Balayage vers la droite. Traduire. السحب إلى اليمين ترجمة. صراحة هذا السحب إلى اليمين وإلى اليسار أنا من حددت لهم هذه الوظيفتين، فهما افتراضيا كان لا شيء فيهم. Balayage vers le haut. Presse-papier. كذلك السحب إلى الأعلى، الحافظة أضفتها كذلك. Balayage vers le bas. Aucune commande. السحب إلى الأسفل لا شيء. يعني ومن أراد أن يضيف وظيفة فيضغط هنا ويبحث عن الوظيفة التي يريد. سأخرج إلى الشاشة كي أطبق معكم هذه الإضافات. Retour. Paramètres des gestes en retour. Paramètres des actions. Retour. J'y suis au par Technogat. Paramètres avancés. Retour. Lanceur d'application. أنا الآن في الشاشة. كيف أنفذ هذه الإيماءات ذات خطوتين؟ مثلا عندنا السحب إلى الأعلى، هي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية هي السحب إما إلى اليسار، إما إلى اليمين، إما إلى الأعلى، إما إلى الأسفل. مثلا أنا أريد أن أعتم الشاشة، سأسحب إلى الأعلى، ثم بعد ذلك أسحب من اليمين إلى اليسار. سأطبق. Rideau activé. تم تعتيم الشاشة. سأوقف تعتيم الشاشة، سأسحب إلى الأعلى، ثم أسحب من اليمين إلى اليسار. Rideau désactivé. ديزاكتيفي. أريد أن أترجم مثلا شيئا ما. Express. YouTube. HIQ. Spotify. سأترجم هذا، سأسحب إلى الأعلى ثم من اليسار إلى اليمين. صار يعني تأخرت. Spotify. Drive. Outils. Gestionnaire de fichiers. Paramètres.
سأترجم بارامتر مثلا، سأسحب إلى الأعلى كأنني سأرجع إلى العنصر السابق، وأسحب من اليسار إلى اليمين كأنني سأذهب إلى العنصر التالي. Annuler. Spotify. Outils. Gestionnaire de fichiers. Paramètres. إعدادات. إعدادات قام بترجمتها. يعني أسحب إلى الأعلى وأرفع صبعي يعني أصبعي، وأسحب من اليمين إلى اليسار سحبة خفيفة كأنني يعني أتنقل بين العناصر. وكذلك السحب من الأسفل إلى الأعلى كأني أتنقل بين العناصر، سحبة يعني عادية لا تشبه مثلا التلمس. أسحب Rideau activé. ريدو أكتيفي. مثلا أريد Rideau désactivé. يعني أريد مثلا أن أأتي بالحافظة، سأسحب إلى الأعلى ثم أسحب إلى الأعلى يعني مرتين. Presse-papier. الحافظة. Presse-papier. Accueil retour. Paramètres gestionnaire de fichiers Google. Accueil. Volocaux. HTTPS. // if service. HTTP. Gérer. Annuler. سأرجع إلى إعدادات البرنامج. Menu. Ma position. Paramètres plus 1. Paramètres d'application. J'y suis au par Technogat. Paramètres avancés. Paramètres de lecture du contenu. Paramètres des actions. إعدادات الإجراءات. Paramètres des actions. Paramètres des gestes du bord. Paramètres des touches du rack. Paramètres du clic. Paramètres des gestes en 2 étapes. سأدخل Paramètres عند des gestes هنا en 2 étapes. وأذهب Paramètres utilisés. Paramètres. الإيماءات ذات الزوايا. Paramètres de balayage vers le haut puis vers la droite. Paramètres de balayage vers le bas puis vers la gauche. Paramètres de balayage vers le bas puis vers la droite. السحب إلى الأسفل ثم اليمين. Paramètres. Utiliser le balayage vers le bas puis vers la droite. Case à cocher. Cocher. ولكي تشتغل هذه الإيماءات ضروري من تحديد دائما العنصر الأول. Balayage vers. Utiliser le balayage vers la gauche. Retour. السحب إلى اليسار رجوع. Balayage vers la droite. Clic direct. السحب إلى اليمين الضغط، يعني عندما أكون أقف على أي عنصر عندما أنفذ هذه الإيماء، السحب إلى الأسفل ثم اليمين ثم السحب من اليسار إلى اليمين يفتح لي ذلك التطبيق أو أي عنصر. Balayage vers le haut. Écran d'accueil. السحب إلى الأعلى الشاشة. Balayage vers le bas. Ouvrir le panneau de notification. الإشعارات. السحب الأسفل الإشعارات. أرجع لأنفذ Retour. معكم لأطبق معكم. Retour. Paramètres des actions. Retour. J'y suis au par Technogat. Retour. Lanceur d'application. أنا سأدخل إلى الواتساب. WhatsApp. WAPP. أريد أن أخرج من الواتساب. سأسحب من الأعلى إلى الأسفل إلى اليمين وأسحب إلى الأعلى. Menu. عفوا. Retour. Lanceur d'application. لم أقوم بالحركة سريعا. Page. 8. Application. سأسحب من الأعلى إلى الأسفل ثم اليمين ثم إلى الأسفل. Panneau de notification. إشعارات. Paramètres. Mer. 24 juin. سأسحب إلى الأسفل ثم اليمين ثم إلى الأعلى. Lanceur d'application. الشاشة. مثلا Assistant. أريد Rechercher. Page. WhatsApp. واتساب. سأسحب من الأعلى إلى الأسفل ثم اليمين ثم من اليسار إلى اليمين. WAPP. قام بفتح التطبيق. أتمنى صراحة أن أكون قد وضحت لكم هذه الإيماءات لكي تستفيدوا منها، وتحية للجميع.